السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال يا رب العالمين. شوفوا هنا راح ندير معكم فوشار الحلو والمالح. ندير في la cocotte تاعي ولا كاسرونه ولا واش عندكم قدر شوية زيت نباتيه، ومن بعد نضيف المايز تاعي. بعد ما تغلى شوية يبدا يترتق، ايا نغلق على la cocotte، نخلي غير شوية كي قسمه تتنفس برك، ونشوفوا النتيجة مع بعض كيفاش خرج لي. مع الاخر زدت له قرصة تاع ملح، نحيت شوية de côté، والباقي درت هنايا 2 ملاعق عفوا سكر، ملعقة ماء. كي تغلى مليح نزيد لها l'arôme تاع الفراوله، نحركها هكا فقط، ومن بعد نديرها فوق الفوشار la quantité اللي حبيتوها نتوما. ومن بعد غلقوا على la cocotte تاعكم وقعدوا حركوا حتى تتلون لكم. نفس الشيء بالنسبة l'arôme هنايا تاع الموز، يجي la couleur jaune. شوفوا واحد le goût له غير ما شاء الله. جربوه بهذه الطريقة وما راكمش راح تندموا عليها كامل، وبالصحه ولهنا ان شاء الله. ان شاء الله نكون فدتكم. مع السلامه.